الحمد للہ الحمد للہ وحدہ لا شریک لہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد وعلی آلہ وصحابہ الذین اوفوا عہدہ اما بعد فقال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید محمد الرسول اللہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. الآن نبدأ الدرس درس أصول الحديث. هذا علم واسع لازم وقت واسع لكن عندكم وقت قليل والعنوان وسيع فلهذا نقتصر على القراءة. إذا أنا نقرأ بعض الشيء وأنتم لا تفهمون عليكم أن تسألوا كي نبين هذا الذي ما فهمنا. فهمتم؟ أكرمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة. تعريف الحديث وأقسامه وأحكامه أمور مجتهدة فيها غير منصوص. يقول الإمام شمس الدين محمد بن أحمد بن عثمان الذهبي رحمه الله تعالى: هذه تذكرة بأسماء معدل حملة العلم النبوي ومن يرجع إلى اجتهادهم في التوثيق والتضعيف والتصحيح والتنزيف. الأصل من يرجع إلى اجتهادهم في التوثيق، يعني فهم من هذا التوثيق والتضعيف هذا أمر اجتهادي ليس أمر منصوص. يعني ما قال الله سبحانه وتعالى هذا الحديث صحيح وما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا الحديث صحيح هذا أمر اجتهادي. ويقول محدث العصر العلامة ظفر أحمد عثماني رحمه الله تعالى: إن تضعيف الرجال وتوثيقهم وتصحيح الأحاديث وتحسينها أمر اجتهادي. الفائدة: لما كان كل من تعريف الحديث وأقسامه وأحكامه أمور مجتهد فيها تم إثبات المصطلحات عند تدوين علم الحديث الشريف. يعني لما دون علم الحديث دون اصطلاحات في ذلك الوقت، ما كان هذه الاصطلاحات منذ زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان منذ زمان صحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الاصطلاحات بعد لما دون علم الحديث دون الاصطلاحات. الأصل في المسائل الاجتهادية أنها صواب تحتمل الخطأ. يقول الإمام زين الدين بن إبراهيم بن محمد المعروف بابن نجيم الحنفي رحمه الله تعالى: إذا سئلنا عن مذهبنا ومذهب مخالفينا في الفروع يجب علينا أن نجيب بأن مذهبنا صواب يحتمل الخطأ ومذهب مخالفينا خطأ يحتمل الصواب، لأنك لو قطعت القول لما صح قولنا إن المجتهد يخطئ ويصيب. إذا سئلنا عن معتقدنا ومعتقد خصومنا في العقائد يجب علينا أن نقول الحق ما نحن عليه والباطل ما عليه خصومنا. معناه يعني لهنا أمرين: الأمر مذهبي وأمر اجتهادي، وثاني الأمر هو اعتقادي. الاختلاف بين الصواب والخطأ هو اختلاف اجتهادي في الاجتهادات في المذاهب ليس في العقائد. الاختلاف في العقائد هو اختلاف حق وباطل، واختلاف المذاهب هو اختلاف حق وصواب. حق وصواب يعني صواب وخطأ. يعني إذا كان المحدث ويقول هذا حديث صحيح هذا أمر اجتهادي. للحق للمجتهد آخر هو يختلف لأن هذا أمر اجتهادي. يعني هنا اختلافان: واحد اختلاف اجتهادي وواحد اختلاف اعتقادي. اختلاف اجتهادي هذا في المذاهب والفروع وفيه واحد حق والآخر خطأ ليس باطل. ولكن الاختلاف اختلاف اعتقادي، الحق واحد والبقية ليس الحق بل هو باطل.
الخطأ هو أمر آخر، هذا خطأ اجتهادي عليه جنة عليه أجر، يعني إذا كان المجتهد مصيب له أجران، وإذا كان مخطئ خطأ اجتهادي له أجر، وإذا كان الرجل هو على الحق والآخر الباطل، الحق إلى الجنة والباطل إلى النار. فهمتم؟ نعم. ويقول القاضي ثناء الله باني بتی رحمه الله تعالى: المجتهد يخطئ ويصيب. لما كان الحكم على الأحاديث المباركة أمر مجتهد فيه، وقد يقع الخلاف بين الأئمة في المسائل الاجتهادية، كان من الممكن أن يقع الحديث صحيحا لدي بعض المحدثين دون غيرهم، كذلك من الممكن أن يكون بعض الرواة الحديث ثقة لدي محدث دون آخر، فتضعيف حديث عند بعض أئمة الحديث لا يستلزم الضعف عند الجميع، كما أن الجرح عند بعضهم لا يوجب الجرح عند سائر المحدثين. يقول الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى: وقد تكلم بعض أهل العلم في أبي معشر من قبل حفظه واسمه نجيع مولى بن هاشم، قال محمد: لا أروي عنه شيئا وقد روى عنه الناس. يعني واحد قال محمد هو يقول لا أروي عنه شيئا، وروى عنه الناس وبعض المحدثين روى عنه، لأنه هذا أمر اجتهادي. الملحوظة: لقد صح هذا الحديث ناصر الدين الباني السلفي، هذا سلفي، هذا رجل آخر. يعني لما مثلت هذا الرجل؟ لأنه سلفيون هم يعتمدون عليه، فلهذا قلنا إذا كان الحديث في الترمذي هو يقول هذا صحيح، لكن بعض المحدثين يقول هذا ضعيف، يعني هذا أمر واسع. يقول الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: غاب غائبون مسلما بروايته في صحيحه عن جماعة من الضعفاء، ولا عيب عليه، بل جوابه من أوجه، أحدها أن يكون ذلك في من هو ضعيف عند غيره ثقة عنده. يقول الحافظ تقي الدين أبو العباس أحمد بن عبد الحليم المعروف بن تيمية رحمه الله تعالى: ليعلم أنه ليس أحد من الأئمة المقبولين عند الأئمة قبولا عاما يعتمد مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء من سنن ودقيق ولا جليل، فإنهم متفقون اتفاقا يقينيا على وجود باتباع الرسول صلى الله عليه وسلم، وعلى أن كل أحد من الناس يؤخذ من قوله ويترك إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن إذا وجد لواحد منهم قول قد جاء حديث صحيح بخلافه، فلا بد من عذر في ترك اعتقاد ضعف الحديث باجتهاد قد خالفه فيه غيره، ولذلك أسباب، منها أن يكون المحدث بالحديث يعتقده أحدهما ضعيفا ويعتقد الآخر ثقة، ومعرفة الرجال علم واسع، وللعلماء بالرجال وأحوالهم في ذلك من الإجماع والاختلاف مثل ما لغير من سائر أهل العلم في علومهم. يعني كما علم الفقه، علم التفسير فيه خلاف بين العلماء، بعض المسائل الذي أجمع عليه العلماء وبعض المسائل الذي اختلف فيه العلماء، هكذا في يعني أصول الحديث وعلم الحديث بعض متفق وبعض مختلف، لأن هذا أمر اجتهادي ليس هذا أمر منصوص. اجتهاد مجتهد ليس بحجة على غيره من المجتهدين ومتبعيهم. يقول محدث العصر العلامة ظفر أحمد عثماني رحمه الله تعالى: ولا يخفى أن ظن المجتهد لا يكون حجة على مجتهد آخر. المجتهد إذا يجتهد اجتهاده لازم عليه لا على مجتهد آخر، لأنه هو أيضا مجتهد. الفصل الثاني: تعريف الحديث. الحديث الخبر الأثر. تعريف علم الحديث. موضوع علم الحديث، غرض علم الحديث. الحديث في اللغة، الحديث له عدة معان في اللغة. الحديث بمعنى الجديد، والقديم ضده. كتب أبو الفضل محمد بن مكرم
مكرم بن علي المعروف بن منظور الأنصاري رحمه الله تعالى: الحديث النقيض القديم. يقول سلطان المحدثين الملا علي قاري حنفي رحمه الله تعالى: الحديث وهو في اللغة ضد القديم. وكتب اللغوي الشهير السيد مرتضى البلغرامي رحمه الله تعالى: الحديث فصفة يوصف بها كل شيء قريب المدة والعهد به، ويأتي بمعنى الخبر والكلام. هذا معنى ثاني. يقول الإمام محمد بن أبي بكر بن عبد القادر الرازي رحمه الله تعالى: الحديث الخبر قليله وكثيره. يقول سلطان المحدثين الملا علي قاري الحنفي رحمه الله تعالى: الحديث يستعمل في قليل الكلام وكثيره. يعني في اللغة الحديث له معنى، واحد هذا واحد هذا. الفائدة: وردت كلمة الحديث بمعنى الكلام في القرآن الكريم: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. الحديث في الاصطلاح يعني في اصطلاح المحدثين. يقول الإمام الحافظ أبو الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن محمد بن أحمد المعروف بابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى: المراد بالحديث في عرف الشرع ما يضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وذكر شارح المشكات المصابيح الإمام شرف الدين أبو عبد الله حسين بن عبد الله بن محمد الطيبي رحمه الله تعالى تعريف الأحاديث المباركة: الحديث أعم من أن يكون قول النبي صلى الله عليه وسلم أو الصحابي أو التابعي وفعلهم وتقريرهم. وقال المحدث الشهير محمد عبد الرؤوف بن تاج العارفين المناوي رحمه الله تعالى: والأحاديث جمع حديث، وتقدم أنه في عرف الشرع ما يضاف إلى المصطفى صلى الله عليه وسلم قولا أو فعلا أو تقريرا. الفائدة: الظاهر أن تعريف الذي ذكره العلامة الطيبي رحمه الله تعالى راجح، لأنه تم اعتبار الموقوف والمقطوع، وهما حتما قول الصحابي أو التابعي وأفعالهم وتقاريرهم. من جملة الأحاديث مثل المرفوع اعتبارا بمنتهى خبر الواحد، وهذا دليل على ثبوت التوسع في تعريف الحديث الشريف. يعني الحديث في اصطلاح المحدثين يقول ابن حجر هو قول النبي صلى الله عليه وسلم وفعله وتقريره. وقال علامة طيبي: لا، قول الرسول فعل الرسول وتقرير صلى الله عليه وسلم، قول الصحابي وفعل الصحابي وتقرير الصحابي، وقول التابعي وفعله وتقريره. نحن نظن ونعتقد أن هذا التعريف هذا حديث عام واسع، وهذا أحوط، لأن الحديث الموقوف والحديث المقطوع موجود. إذا كان أنت تقول الحديث فقط قول النبي فعل النبي وتقرير النبي، ما تقول في المرفوع في الموقوف والمقطوع. وإذا كان تعريف الحديث أعم، الموقوف والمقطوع أيضا تحت الأحاديث، بل أحاديث كما المرفوع هكذا الموقوف وهكذا المقطوع. الخبر عند علماء هذا الفن مرادف للحديث. وقيل الحديث ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، والخبر ما جاء عن غيره. وقيل بينهما عموم وخصوص مطلق، كل حديث خبر من غير عكس، يعني ليس كل خبر حديث. الفائدة: وقد نقل الإمام المحدث العلامة ظفر أحمد عثماني رحمه الله تعالى نفس الأقوال الثلاثة. الأثر: يقول الإمام المحدث العلامة ظفر أحمد عثماني رحمه الله تعالى: والمحدثون يسمون المرفوع بالأثر، وفقهاء خراسان يسمون الموقوف بالأثر والمرفوع بالخبر والحديث. هنا يعني شيئان: واحد الحديث، واحد علم الحديث. الحديث شيء آخر وعلم الحديث هو شيء آخر. تعريف علم الحديث: يقول الإمام أبو الفضل جلال الدين عبد الرحمن بن كمال الدين أبي بكر بن محمد السيوطي رحمه الله تعالى: قال الشيخ عز الدين بن جماعة: علم الحديث علم بقوانين يعرف بها أحوال السند والمتن. موضوع علم الحديث
يقول الإمام المحدث العلامة ظفر أحمد عثماني رحمه الله تعالى: وأما موضوع علم الحديث فهو السند والمتن. غرض علم الحديث: يقول الإمام أبو الفضل جلال الدين عبد الرحمن بن كمال الدين أبي بكر بن محمد السيوطي رحمه الله تعالى: وغايته معرفة الصحيح من غيره، يعني كي نعرف من هذا العلم هذا الحديث صحيح، هذا ضعيف، هذا موضوع، هذا غرض. الفصل الثاني: التقسيم الأساسي للحديث: الخبر الواحد، الخبر المتواتر، خبر الواحد، هذا التقسيم الأساسي. الحديث من حيث اتصاله على قسمين: الواحد الخبر المتواتر، والثاني خبر الواحد. المتواتر: التواتر في اللغة، التواتر في اللغة التوالي والتسلسل. التواتر في الاصطلاح: يقول الإمام أبو بكر أحمد بن علي الرازي رحمه الله تعالى الجساس: ما تنقله جماعة لكثرة عددها لا يجوز عليهم بمثل صفتهم الاتفاق والتواطؤ في مجرى العادة على اختراع خبر لا أصل له. ما تنقله جماعة لكثرة عددها لا يجوز عليهم بمثل صفتهم الاتفاق والتواتي في مجرى العادة على اختراع خبر لا أصل له. الفائدة: لا بد من ثبوت الأمور التالية في المتواتر: الواحد كثرة الرواة، ولا عدد للكثرة على القول الأرجح. الثاني كون الرواة جميعهم عدولا وكامل الضبط. الثالث إجماع الرواة على قول واحد. والرابع وقوع الإجماع على مجرى العادة. الفائدة: المحال على أقسام ثلاث، يعني لأن هذا في الأمر الرابع وقوع الإجماع على مجرى العادة. لما قال مجرى العادة؟ لأن المحال هو ثلاثة أقسام، لأن لا يمكن اتفاقهم على أمر كذب، هذا محال. والمحال له ثلاثة أنواع: المحال العقلي: ما استحال جمع شيئين عقلا، واستحالة جمعهما عقلا تعني أن العقل يرفض جمعهما، كاجتماع النار والماء، يعني الشيء الواحد يكون ماء وهو يكون نار أيضا، لا يمكن هذا. والنور والظلام في شيء واحد، الشيء واحد هو ظلم وهو نور، كيف يمكن؟ الثاني المحال الشرعي: ما استحال ثبوته في الشرع، يعني لا يرتضي الشرع أن يقع، كجمع الأختين نكاحا ودخول الكافر الجنة. الثالث المحال العادي: ما استحال وقوعه في العادة، يعني لا يعتاد وقوعه عند الناس، كأن يجري الإنسان بسرعة 500 كيلومتر في ساعة، يعني الإنسان هو يمشي بسرعة 5 في ساعة 5، هذا لا يعني محال شرعي، وهذا ليس محال عقلي، هذا محال عادي، في العادة لا يمكن هكذا. الفائدة: المراد ها هنا بالمحال محال العادة. أقسام التواتر: يقول الشيخ إمام العصر خاتم المحدثين العلامة أنور شاه كشمير رحمه الله تعالى: والتواتر على أنحاء: تواتر إسناد، تواتر طبقة، تواتر توارث وتعامل، وتواتر قدر المشترك. 4 أقسام. هذا الأهم في التواتر، يلزم علينا نفهم هذا الأمر. المثال: التوزيع: تواتر الإسناد: ما كثرت النقلة فيه إلى درجة أن يستحيل اتفاق من الكذب، ويسمى بالتواتر اللفظي أيضا تواتر الإسناد. مثال: عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. الثاني تواتر الطبقة: ما تلقته الأمة طبقة عن طبقة، لا فردا عن فرد، لا راو عن راو، بل طبقة عن طبقة، جيلا عن جيلا، جيلا عن جيل، نسب عن نسب، نسل عن نسل، كابرا عن كابر، يعني خلفا عن سلف، كابرا عن كابر. كالقرآن الكريم والفقه الإسلامي: القرآن الكريم
من رسول الله صلى الله عليه وسلم علينا بالتواتر، لكن هذا تواتر الطبقة ليس هو تواتر إسناد. هذا يلزم، لأن واحد رجل سلفي هو ينكر الفقه الحنفية وينكر الفقه الشافعي والمالكي والحنبلي، هو سألني، هو يقول أنتم تقولون هذا الفقه فقه أبي حنيفة رحمه الله تعالى، إذا أنتم هذه المسائل الحنفية تثبتون بالسند التواتر من أبي حنيفة رحمه الله تعالى نحن نقبل. وقلت له إذا كان الرجل الكافر مثلا هو من نصارى، هو يقول إني أكون مسلم لكن بشرط هذا القرآن من الفاتحة والناس آية آية إذا تثبتون من رسول الله صلى الله عليه وسلم بالإسناد أنا أكون مسلم. ما جوابك؟ هو يقول هذا بالتواتر، إذا كان شيء بالتواتر ليس له حاجة إلى الإسناد. فقلت له هكذا الفقه الحنفي من أبي حنيفة بالتواتر، ليس الحاجة في إسناد، ليس الحاجة، لكن لازم أن نفهم التواتر أقسام: تواتر توارث أو التعامل، ما تعاملت الأمة عليه في جميع العصور كجلوس الإمام بين خطبتي الجمعة، هذا ما تعاملت الأمة عليه في جميع العصور كجلوس الإمام بين خطبتي الجمعة. قال الإمام أبو الحسن علي بن أبي بكر بن عبد الجليل المرغيناني رحمه الله صاحب الهداية، ويخطب خطبتين يفصل بينهما بقاعدة جرى به التوارث، هذا الدليل جرى به التوارث، هذا تواتر التوارث وتواتر التعامل. تواتر القدر المشترك أو التواتر المعنوي مجموعة الأحاديث التي تختلف رواتها مع تفاوت في ألفاظ الحديث إلا أنها تجمع على مفهوم واحد كمعجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم، رفع الأيدي إلى السماء في وقت الدعاء، وظهور الإمام المهدي عليه رضوان، ورفع عيسى عليه الصلاة والسلام إلى السماء، وأسئلة القبر والإجابات عليها، والثواب في القبر والعقاب، وحياة الأنبياء عليهم السلام في قبورهم وغيرهما. خبر الواحد. يقول الإمام أبو الفضل أحمد بن علي المعروف بابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى ما لم يجمع شروط المتواتر، يعني هذا خبر المتواتر وهذا خبر الواحد. الفصل الثالث تقسيم الحديث انتهاء، والحديث ينقسم إلى 4 أقسام بحيث انتهاء السند وابتداء متن الحديث: الحديث القدسي، الحديث المرفوع، الحديث الموقوف، الحديث المقطوع. الحديث القدسي يقال سلطان المحدثين ملا علي قاري رحمه الله تعالى هو الحديث الذي يسنده النبي صلى الله عليه وسلم إلى الله فيرويه النبي صلى الله عليه وسلم على أنه كلام الله تعالى، سبحان الله، يعني هو الكلام الذي يبينه النبي بلفظه وينسبه إلى ربه. المثال: عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولا. أوجه الفرق بين الحديث القدسي والقرآن: الأول، أنزل الله بنفسه ألفاظ القرآن ومعانيها، بينما ينزل الله معاني الحديث القدسي ويختار النبي صلى الله عليه وسلم ألفاظه. والثاني، القرآن الكريم ثابت قطعا ولا يحتاج إلى سند، بينما لا يحكم على صحة الحديث القدسي وعدم صحته إلا بعد متابعة سند. الثالث، يقرأ القرآن الكريم في الصلاة ولا يجوز تلاوة الحديث القدسي في الصلاة قراءة. ما قلنا قراءة لأن بعض الأدعية في الأحاديث القدسية هو نقرأ في الصلاة لكن ليس قراءة بل الدعاء. الرابع،
لا يجوز مس القرآن الكريم على غير الطهارة بينما يجوز مس الحديث القدسي على عدم الطهارة إلا أنه ينافي التعظيم. الخامس، يكفر من يرفض القرآن الكريم، يكفر من يرفض القرآن الكريم ولا يكفر من أبى الحديث القدسي إلا أن يرفض حديثا قدسيا متواترا. الحديث المرفوع، يقول المحدث العلام ظفر احمد عثمانی رحمہ اللہ تعالی: ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم خاصة من قول أو فعل أو تقرير. الفائدة: المرفوع على نوعين: المرفوع الحقيقي، المرفوع الحكمي. المرفوع الحقيقي ما أسند إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير نصا، والمرفوع الحقيقي على أربعة أنحاء: المرفوع القولي، المرفوع الفعلي، المرفوع التقريري، المرفوع الوصفي. المرفوع القولي ما روي فيه قول النبي صلى الله عليه وسلم سواء بكلمة قال أو أمر أو نهى أو قضى وغيرها من الكلمات. الأمثلة: مثال كلمة قال: عن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل الإيمان أن تعلم أن الله معك حيثما كنت. مثال كلمة أمر: عن نافع قال: عطس رجل إلى جنب ابن عمر رضي الله عنهما فقال: الحمد لله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال ابن عمر: وأنا أقول الحمد لله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن ليس هكذا. أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقول إذا عطسنا، أمرنا أن نقول الحمد لله على كل حال. وردت كلمة أمر في الحديث. مثال كلمة نهى: عن علي رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكل لحوم الحمر، حمر الإنسية، وعن متعة النساء يوم خيبر. مثال كلمة قضاء: عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الخصمين يقعدان بين يدي الحكم. المرفوع الفعلي ما روي في فعل النبي صلى الله عليه وسلم. المثال: عن جابر بن عبد الله قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة في رمضان فصلى الناس 24 ركعة وأوتر ب3. المرفوع التقريري ما فعله الصحابي بمشهد النبي صلى الله عليه وسلم أو أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عنه فأكد صحته أو سكت عليه. الأمثلة: عن أبي هريرة قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم فإذا أناس في رمضان يصلون في ناحية المسجد فقال: ما هؤلاء ناس ليس معهم قرآن وأبي بن كعب يصلي وهم يصلون بصلاتي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصابوا ونعم ما صنعوا. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خرج رجلان في سفر فحضرت الصلاة وليس معهما ماء فتيمما سعيدا طيبا فصليا ثم وجد الماء في الوقت فأعاد أحدهما الصلاة والوضوء ولم يعد الآخر، ثم أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال للذي لم يعد: أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. وقال للذي توضأ: وأعاد لك الأجر مرتين. عن ابن عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم: لما رجع من الأحزاب لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة فأدرك بعضهم العصر في الطريق فقال بعضهم: لا نصلي حتى نأتيها. وقال بعضهم: بل نصلي. لم يرد منا ذلك فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فلم يعنف واحدا منهم. ما ذكر فيه أحد أوصاف النبي صلى الله عليه وسلم. المثال: عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ ثم صلى وربما قال استجى حتى نفخ ثم قال فصلى. ثم حدثنا أبي سفيان مرة بعد مرة عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال: بت عند خالتي ميمونة ليلة فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل فلما كان في بعض الليل قام النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ من شن معلق وضوءا خفيفا يخففه عمرو ويقلله وقام يصلي فتوضأت نحو مما توضأ ثم جئت فقمت عن يساره. وربما قال سفيان عن شماله فحولني فجعلني عن يميني ثم صلى ما شاء الله ثم استجع فنام حتى نفخ ثم أتاه المنادي فآذنه بالصلاة فقام معه إلى الصلاة فصلى ولم يتوضأ. قلنا لعمرو أن ناسا يقولون
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه. هذا صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث الشريف. المرفوع الحكم ما لم ينسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم نصا. وللمرفوع الحكمي عدة أوجه. الأول أن يقول الصحابي أمرنا بكذا، المثال عن أبي نضرة عن أبي سعيد قال أمرنا أن نقرأ بفاتحة الكتاب وما تيسر. الثاني أن يقول الصحابي نهينا عن كذا، المثال عن أنس بن مالك قال نهينا أن نزيد أهل الكتاب على وعليكم. الثالث أن يقول الصحابي من السنة كذا، المثال عن علي بن أبي طالب قال من السنة أن تخرج على العيد ماشية وأن تأكل شيئا قبل أن تخرج. الرابع أن يبين الصحابي تفسير الآية أو سبب نزولها، المثال عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ فقرأ أصحابه وراء فخلطوا عليه فنزل وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا فهذه في المكتوبة. ثم قال ابن عباس وإن كنا لا نستمع لمن يقرأ إنا إذا لأجفى من الحمير. الخامس أن يقول الصحابي كنا نفعل كذا، المثال عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا نخير بين الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فنخير أبا بكر ثم عمر بن الخطاب ثم عثمان بن عفان رضي الله عنهم. الحديث الموقوف هو المروي عن الصحابة فقولا لهم أو فعلا أو نحو أي تقريرا، فهو على ثلاثة أقسام: الموقوف القولي، الموقوف الفعلي، الموقوف التقريري. الموقوف القولي ما ذكر فيه قول النبي صلى الله عليه وسلم سواء كانت ما ذكر فيه قول الصحابي رضي الله تعالى عنه، هذا خطأ. ما ذكر فيه قول الصحابي رضي الله عنه سواء كانت الكلمة قال أو أمر أو نهى أو قضى وغيرها. المثال عن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات أبو بكر بالسنح قال إسماعيل يعني بالعالية فجاء أبو بكر فكشف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبله قال، هذا لفظ قال أبي أنت وأمي طبت حيا وميتا والذي نفسي بيدي لا يذيقك الله الموتتين أبدا. ففي الحديث خطاب أبي بكر رضي الله تعالى عنه بقال عن أبي بن كعب أن عمر بن الخطاب أمر أبي بن كعب أن يصلي بالليل في رمضان فقال إن الناس يصومون النهار لا يحسنون أن يقرأوا فلو قرأت القرآن عليهم بالليل فقال يا أمير المؤمنين هذا شيء لم يكن فقال قد علمت ولكنه أحسن فصلى ب20 ركعة. عن موسى بن عقبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان كانوا ينهون عن القراءة خلف الإمام. عن الحكم بن عتيبة قال قضى علي في أناس منا في من ترك ابنته ومولاته فأعطى ابنته النصف والمولاة النصف. الموقوف الفعلي ما روي فيه عمل الصحابي رضي الله عنه. المثال عن نافع عن ابن عمر أنه كان إذا أراد أن يخرج دخل المسجد فصلى ثم أتى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أبا بكر، السلام عليك يا أبتا، ثم يكون وجهه. وكان إذا قدم من سفر أتى المسجد ففعل ذلك قبل أن يدخل منزله. الموقوف التقريري ما قام الصحابي فيه بتأييد بعض أعمال صحابي أو تابعي أو سكت عليه. المثال عن مالك الدار قال وكان خازن عمر على الطعام قال أصاب الناس قحط في زمن عمر فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله استسقي لأمتك فإنهم قد هلكوا. فأتى الرجل في المنام فقيل له ائت عمر فاقرئه السلام وأخبره أنكم مستسقون قل له عليك الكيس. فأتى عمر فأخبره فبكى عمر ثم قال يا رب لا آلوا إلا ما عجزت عنه. وعن علي أنه بعدما دفن صلى الله عليه وسلم جاء أعرابي فقال يا رسول الله
جئتك تستغفر لي إلى ربي فنودي من القبر الشريف قد غفر لك. الحديث المقطوع ما جاء عن التابعين من أقوالهم وأفعالهم موقوفا عليهم، وهو على 3 أقسام: المقطوع القولي، المقطوع الفعلي، المقطوع التقريري. المقطوع القولي ما ذكر فيه قول بعض التابعين. المثال: عن أبي المنهال قال سألت أبا العالية عن القراءة في الصلاة على الجنازة بفاتحة الكتاب فقال ما كنت أحسب أن فاتحة الكتاب تقرأ إلا في صلاة فيها ركوع وسجود. المقطوع الفعلي ما ذكر في عمل التابعي. المثال: عن إبراهيم أنه كان يضع يده اليمنى على يده اليسرى تحت السرة. المقطوع التقريري وهو ما سكت التابعي على ما عمل أو قيل بمحضره. المثال: أن أدهم مولى عمر بن عبد العزيز قال كنا نقول لعمر بن عبد العزيز في العيدين تقبل الله منا ومنك يا أمير المؤمنين، فيرد علينا ولا ينكر ذلك علينا. الفصل الرابع: تقسيم الحديث باعتبار صفات الرواة: الصحيح لذاته، الحسن لذاته، الصحيح لغيره، الضعيف، الحسن لغيره، الموضوع، المتروك، الشاذ، المحفوظ، المنكر، المعروف، المعلل، المضطرب، المقلوب، المصحف، المدرج. الصحيح لذاته وهو خبر الواحد المتصل السند بنقل عدل تام الضبط غير معلل بقادح ولا شاذ. الفائدة: اتصال السند يعني أن يكون الرواة جميعهم مذكورين غير محذوفين، وعدالتهم يعني أن يكونوا أصحاب الخصال المحمودة ومجتنب الخصال المذمومة، وكمال الضبط يعني أن يكون حسن الذاكرة من وقت السماع الحديث حتى حدث، وعدم التعليل يعني ألا يتواجد في الراوي أو الرواية من العلل التي تؤثر على صحة الحديث، وعدم الشذوذ يعني ألا يخالف الثقة الأوثق منه أو جماعة من الثقات. المثال: عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في المغرب بالطور. الحسن لذاته فإن خفف الضبط والصفات الأخرى فيه فهو الحسن لذاته. المثال: عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قيل وما رياض الجنة؟ قال حلق الذكر. الصحيح لغيره فإن تعددت طرق الحسن لذاته بمجيئه من طريق آخر أو مساويه أو طرق أخرى ولو منحتة فهو الصحيح لغيره. المثال: عن أبي إدريس الخولاني قال لما عزل عمر بن الخطاب أمير بن سعد عن حمص ولى معاوية فقال الناس عزل عميرا وولى معاوية، فقال عمير لا تذكروا معاوية إلا بخير فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اهد به. الضعيف والضعيف ما لم يجمع صفة الحسن. المثال: عن وائل بن حجر قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ووضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدري. الحسن لغيري إن الضعيف إذا تعددت طرق أو تأيد بما يرجح قبوله فهو الحسن لغيري. المثال: عن سعد بن عبادة أن أمه ماتت فقال يا رسول الله إن أمي ماتت أفأتصدق عنها؟ قال نعم. قال فأي صدقة أفضل؟ قال سقي الماء، فتلك سقاية سعد بالمدينة. الموضوع: يقول الدكتور محمود أحمد الطحان حفظه الله هو الكذب المختلق المصنوع المنسوب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. المثال: من بشرني بخروج سفر بشرته بالجنة. المتروك ما كان راويه متهما بالكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن يكون حديثه مخالفا للقواعد المعلومة أو بأن يكون كذبه في كلام الناس خاصة ويعرف به. المثال: عن عمرو بن الشمر
عن جابر عن ابی طفیل عن علی وعمار ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یجہر فی المکتوبات بسم اللہ الرحمن الرحیم وکان یقنت فی الفجر وکان یکبر یوم عرفہ صلاۃ الغداۃ ویقطعها صلاۃ العصر آخر ایام التشریق. الراوی المتہم بالکذب فی هذا الحدیث هو عمرو بن شمر. الشاذ المحفوظ ما رواه ثقة أو الصدوق مخالفا لمن هو أرجح منه لمزيد ضبط أو كثرة عدد أو مرجح سواهما مقابله يقاله المحفوظ. المثال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم توفي وهو ابن 65. عن ابن عباس قال مكث النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 13 يعني يوحى إليه وتوفي وهو ابن 63. فرواة الحديث الأول ثقة إلا أنهم خالفوا جماعة من الثقات في تحديد سن النبي صلى الله عليه وسلم فالحديث الأول شاذ والثاني محفوظ. الفائدة لقد قام جماعة من الثقات برواية عدد ركعات التراويح 20 ركعة من بينهم أبي بن كعب سائب بن يزيد رضي الله عنهما والحسن البصري ومحمد بن كعب القرظي ويحيى بن سعيد وعبد العزيز بن رفيع ويزيد بن رومان رحمهم الله تعالى. بينما روى محمد بن يوسف 11 ركعة فترفض الرواية ولا يعمل بها لمخالفته جماعة من الثقات. راجع إلى الملف الذي قمت بتنسيقه حول صلاة التراويح. المنكر والمعروف ما رواه الضعيف مخالف للمقبول ومقابله يقال له المعروف. مثال عن سعيد بن المسيب مرة عن أبي سعيد ومرة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أيام التشريق كلها ذبح. معاوية بن يحيى الصدفي وهو من رواة الحديث ضعيف جدا كما أنه يخالف الثقات فإن ورد في الأحاديث الصحيحة أن أيام التشريق أيام أكل وشرب وجماع لا ذبح وأضحية. عن نبيشة الهذلي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام التشريق أيام أكل وشرب. عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا ينادي أيام التشريق ألا إن هذه الأيام أيام أكل وشرب ونكاح. المعلل فالحديث المعلل هو الحديث الذي اطلع فيه على علة تقدح في صحته مع أن ظاهره السلامة منها. الفائدة قد توجد علة خفية في السند كإلصاق السلفية إسناد صحيح مسلم بمتن صحيح بن خزيمة به قال أخبرنا أبو طاهر قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا أبو موسى قال حدثنا مؤمل قال حدثنا سفيان عن عاصم بن كليب عن النبي عن وائل بن حجر قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ووضع يده اليمنى على يد اليسرى على صدري. وهذا وسند الحديث في الباقي إلا أن أحد رواته وهو مؤمل بن إسماعيل كان ضعيفا فوضع السلفية سند صحيح مسلم التالي عن محمد بن يحيى عن عفان عن همام عن محمد بن حجادة عن عبد الجبار بن وائل عن علقمة بن وائل ومولى لهم عن أبي. المسترب حديث يروى على أوجه مختلفة متساوية سواء كان من راو واحد مرتين أو أكثر أو من راو ثان أو من رواة ولا مرجحة. المثال عن فاطمة بنت قيس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في المال حقا سوى الزكاة. عن فاطمة بنت قيس أنها سمعته تعني النبي صلى الله عليه وسلم ليس في المال حق سوى الزكاة. هذا الحديث المضطرب. المقلوب ما وقع في تقديم أو تأخير أو تغيير وتبديل كذاك إما في الإسناد أو في المتن. المقلوب على قسمين مقلوب السند والثاني مقلوب المتن. مقلوب السند ما وقع في إسناد تقديم وتأخير أو تغيير أو وقع تغيير اسم الراوي أو والده. وبه قال حدثنا محمود بن خداش البغدادي قال حدثنا محمد بن يزيد الواسطي قال حدثنا عاصم بن رجاء بن حيوة عن قيس بن كثير
قال قدم رجل من المدينة إلى أبي الدرداء فهو بدمشق فقال ما أقدمك يا أخي؟ فقال حديث بلغني أنك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أما جئت لحاجة؟ قال لا. قال أما قدمت لتجارة؟ قال لا. قال ما جئت إلا في طلب هذا الحديث. قال فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضاء لطالب العلم وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء وفضل العالم إلى العابد كفضل القمر على سائر الكواكب إن العلماء ورثة الأنبياء إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. الفائدة ذكر قيس بن كثير بدلا من كثير بن كثير. ذكر قيس بن كثير بدلا من كثير بن قيس مقلوب المتن وهو أن يحصل تغيير في ألفاظ الحديث. المثال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله الإمام العادل وشاب نشأ بعبادة الله ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله فرجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. فلقد وقع تغيير في آخر الحديث حيث كان في الأصل حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. الفائدة التغيير في السند أو المتن قد يحصل لأسباب شتى. الأول قد يحدث خطأ كان يقول مرة بن كعب بدلا من كعب بن مرة أو يقول حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله على موضع حتى لا تعلم شميله ما تنفق يمينه. الثاني وقد يقصد بالتغيير الاختبار كما أن محدثي بغداد غيروا أسانيد حوالي 100 حديث ومتونها اختبارا للإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى. كتب الحافظ بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى إن محمد بن إسماعيل البخاري قدم بغداد فسمع به أصحاب الحديث فاجتمعوا وأرادوا امتحان حفظه فعمدوا إلى 100 حديث فقلبوا متونها وأسانيدها وجعلوا متن هذا الإسناد لإسناد آخر وإسناد هذا المتن لمتن آخر ودفعوها إلى 10 أنفس لكل رجل 10 أحاديث وأمروهم إذا حضروا المجلس أن يلقوا ذلك على البخاري فأخذوا عليه الموعد للمجلس فحضروا وحضر جماعة من الغرباء من أهل خراسان وغيرهم ومن البغداديين فلما اطمأن المجلس بأهله انتدب رجل من 10 فسأل عن حديث من تلك الأحاديث فقال البخاري لا أعرفه فما زال يلقي عليه واحد بعد واحد حتى فرغ البخاري يقول لا أعرفه. وكان العلماء ممن حضر المجلس يلتفت بعضهم إلى بعض ويقولون فهم الرجل ومن كان لم يدر القصة يقضي على البخاري بالعجز والتقصير وقلة الحفظ. ثم انتدب رجل من 10 أيضا فسأل عن حديث من تلك الأحاديث المقلوبة فقال لا أعرفه فسألوا عن آخر فقال لا أعرفه فلم يزل يلقي لي واحدا وحتى فرغ من نشيرة. البخاري يقول لا أعرفه ثم انتدب الثالث والرابع إلى تمام 10 حتى فرغوا كل من إلقاء تلك الأحاديث المقلوبة والبخاري لا يزيد على لا أعرفه. فلما علم أنهم قد فرغوا التفت إلى الأول فقال أما حديثك الأول فقلت كذا وصوابه كذا وحديثك الثاني كذا وصوابه كذا والثالث والرابع على الولاء حتى أتى على تمام 10 فرد كل متن إلى إسنادي وكل إسناد إلى متني ففعل بالآخر مثل ذلك فأقر الناس له بالحفظ وأذعنوا له بالفضل. ما شاء الله رحمه الله تعالى رحمة واسعة. المصحف ما تغير فيه النطق أما في السند أو المتن. المثال كان يقول مزاحم لمن كان اسمه مراجم ويقول خبيب لمن كان اسمه حبيب.
عن ابی ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان واتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر وقد نقله بعض المحدثین واتبعه شيئا من الشوال. المدرج على قسمين: الادراج في السند، الادراج في المتن. الادراج في السند: اما الادراج في السند فهو ان يقوم الراوي بنقل متنين بسند واحد رغم روايته باسنادين مختلفين. المثال: عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تنافسوا وكونوا عباد الله اخوانا. فكلمة لا تنافسوا لم تروى من هذا السند إلا أن الراوي سعيد بن أبي مريم أدرجها في هذا السند. الإدراج في المتن: أما الإدراج في المتن فله أوجه عدة. الأول أن يقوم الصحابي بإضافة جملة في صدر الحديث إما لبيان الحكم الشرعي أو للاستدلال بالحديث المرفوع على بعض الأقوال. المثال: عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسبغ الوضوء ويل للعقاب من النار. فصدر الحديث وهو قول أسبغ الوضوء من قول أبي هريرة. الثاني زيادة كلمة لبيان معنى بعض الألفاظ من الحديث. المثال: عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت أول ما بدي به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح ثم حبب إليه الخلاء وكان يخلو بغار حراء فيتحنس فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزي إلى أهله. فتم إدراج كلمة وهو تعبد الليالي من قبل الإمام الزهري رحمه الله تعالى. الثالث وقد يتم عملية الإدراج في آخر الحديث. المثال: عن الزهري سمعت سعيد بن المسيب يقول قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للعبد المملوك الصالح أجران والذي نفسي بيدي لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت وأنا مملوك. فجملة والذي نفسي بيدي إلى الآخر قول أبي هريرة. الفائدة: لا يثبت الإدراج بمجرد الظن بل لذلك طرق عديدة. الأول إما أن يتميز المدرج برواية أخرى. الثاني وإما أن ينص محدث على أن الجملة مدرجة. الثالث أو يعترف الراوي بإدراجه. الفصل الخامس تقسيم الحديث باعتبار تعداد الرواة. الحديث ينقسم على ثلاثة أقسام باعتبار تعداد الرواة: الحديث المشهور، الحديث العزيز، الحديث الغريب. الحديث المشهور ما رواه ثلاثة فأكثر في كل طبقة ما لم يبلغ حد التواتر. المثال: عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. الفائدة: التعريف المذكور للحديث المشهور عند المحدثين، أما عند الحنفية كسر الله سوادهم فالمشهور ما لم يبلغ حد التواتر في عهد الصحابة بل يبلغ في خير القرون. يقول الإمام العلامة محمد أمين بن عمر بن عبد العزيز بن أحمد بن عبد الرحيم المعروف بابن عابدين رحمه الله تعالى: ما يكون من الأحاد في العصر الأول أي عصر الصحابة ثم ينقله في العصر الثاني وما بعده قوم لا يتوهم تواطؤهم على الكذب فإن كان كذلك في العصر الأول أيضا فهو المتواتر وإن لم يكن كذلك في العصر الثاني أيضا فهو الآحاد. المثال: عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إلا بإحدى ثلاث: رجل زنا بعد إحسان فإنه يرجم
ورجل خرج محاربا لله ورسوله فإنه يقتل أو يسلب أو ينفى من الأرض أو يقتل نفسا فيقتل بها. الحديث العزيز والعزيز ما لا يرويه أقل أن أقل منهما في كل طبقة. المثال عن أنس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. الفائدة يتم الحكم على صحة الحديث العزيز وضعفه بعد متابعة سندي. الحديث الغريب ما يتفرد بروايته شخص واحد من الثقات أو غيرهم في أي موضع وقع التفرد به من السند. الفائدة إذا كان القصور في الرواة في موضع واحد دون سائر المواضع من السند فهذا النوع من التفرد على قسمين: الغريب المطلق. الأول الغريب المطلق ما تفرد الراوي في طبقة الأولى أي تفرد الصحابي في الرواية من النبي صلى الله عليه وسلم أو التابعي. مثال تفرد الصحابي عن علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فتفرد عمر بن الخطاب في روايته من النبي صلى الله عليه وسلم. عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان للرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. تفرد ابو هريرة رضي الله عنه في نقل هذه الرواية من النبي صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن دينار عن ابي صالح عن ابي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الإيمان بضع وسبعون أفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة العزم عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. الإمام أبو صالح متفرد في نقل الرواية عن أبي هريرة رضي الله عنه. الثاني الغريب النسبي ما تعدد الرواة فيه في طبقة الصحابة والتابعين إلا أن يقع التفرد فيما بعد. المثال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الإيمان بضع وسبعون أفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة العزم عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. الفائدة غرابة الحديث لا تنافي صحته وقد يكون الغريب صحيحا وحسنا وضعيفا كذلك. يقول سلطان المحدثين الملا علي قاري رحمه الله تعالى المقرر في أصول الحديث أن الغرابة لا تنافي الصحة والحسن.